وازيك يا اسطى؟ عامل ايه؟ انا اكسولفا ودوت فيديو جديد. النهارده يا جدعان قررت اجرب ماب 99 ليله بس النسخه العربيه. المهم يا جدعان، قبل ما نبدا فيديو النهارده انزل دلوقتي اعمل لايك واشترك في القناه عشان مش باقي حاجه على ال 1100 مشترك. المهم يا جدعان، تعالوا هنا نشوف الشوب بتاع الشخصيات الاول. حلو فشخ يا جدعان. دلوقتي معانا ابو فانوس وايه، هنظبط الدنيا على الاخر، فما نطولش عليكم يا جدعان. يلا بينا نخش على الجيم بلاي على طول. ماشي يا جدعان، دخلنا اهو زي ما انتم شايفين، ومعانا ديت اول حاجه طبعا. ايه ده 10 شحنه باين في اللعبه الاصليه كده 5. المهم يا جدعان، ده الاكس المعفن، ده الكشاف. المهم يا جدعان هنروح نشوف بس الكرافت الاول. اوه ده ما تم الوصول. طب حلو ربنا، ده المبدأ عربيه يعني كل حاجه عرب هنا، كويس جدا. عندنا هنا بقى ايه؟ عندنا تليبورت، ما ينفعش طبعا يعني نقدر نجيب الحاجه على طول، ما نفتحش بقى ليفلات ولا الكلام ده كله. دلوقتي يا جدعان بس نروح نجمع خشب الاول وايه، نجرب كده الفاس. لا ما ينفعش يكسر دول، بيكسر الصغيرين بس. وعندنا طبعا الاكل على الشمال. اوه ده بينزل خشب كتير قوي يا جدعان. هناك في الاصليه بينزل 3 بس تقريبا، هنا بينزل قد ايه؟ تقريبا 7. ده حلو فشخ. مواد المعلومات النوويه. اوه ده في حاجات هنا بروبوكس وكده بقى. طب حلو والله، كويس جدا. المهم يا جدعان تعالوا كده. اوه ده هنجري كمان بالشيفت. طب حلو، نحط الخشب في النار. بس ليه ما فيش المؤثر اللي بايه بيعمل كده لما نحط يعني الخشب في النار؟ بيعمل صوت كده ايه، شرارة كده. يا رب تكونوا فاهميني يعني. نحط الخشب كده زي ما انتم شايفين، ووصلنا للمستوى الخامس. طب وربنا حلو. تعالوا بقى ايه نشوف كده الاطفال. عندنا يا علي، ده هنقدر نشوف القصة بتاعته. بس انا لسه عارف دلوقتي، ده الجمدان ده. عشان كده هو بيقول لك هم راحوا فين يا جدعان؟ احنا مش ناقصين بقى شغل عفاريت بقى. بقول لك ايه، انا في الاوضه لوحدي وخايف اصلا يعني، مش ناقصاكم من الاخر. ولا ده ايه ده؟ خد يلا غزاله، يلا خد تعال. هو قصير كده يا جدعان. ولا ده لابس شماغ، استنى. هو الصوت ده؟ لا وربنا انا هشوخ على نفسي. عندنا فحم. هو الفحم صغير فشخ كده ليه؟ ايه ده يا عم؟ مسخوط ده ولا ايه؟ اه بقى ايه، انا عايز احط خريطه بامان. يلا بينا. لا كده كده كده. يلا يلا بسرعه بسرعه قبل ما يجي، بسرعه بسرعه بسرعه. بس انا اللي هفتحها يا حبيبي. يلا يا بابا من هنا يا بابا. ايوه الحمد لله. لقيته يا جدعان، كويس. حكت عليه وخدته. المهم يا جدعان نقدر، ده يقدر يكسر. لا اوه، انت بتجري كده ليه يا اسطى؟ ما تقدرش. هات ده، هات هات. بس نروح بقى نشوف لنا كده ايه، اي ارنب عشان ايه نمد على التوته بتاعته. ده فيش يا جدعان، مش بقول لكم الشيستات هنا كتير فشخ. انا كل ما امشي حرفيا ممكن الاقي. اوه ليه ده بقى؟ اهو مش بقول لكم كتير جدا. احنا هنعمل معاهم واحد دلوقتي، استنى بس يعني مش عارف بصراحه. اوه يلا المسدس بيدمج جامد قوي. مؤاخذة يا جدعان، بس لما اضربهم ليه يعني مش بيجروا عليا زي ما 99 ليلة اصلية. بس يلا تعال. موت يالا تعالى، موت يالا، موت يالا. يا عم ده يا عمي نستقبل ولا ايه؟ بيقول لك الليل قرب. تعالى كده نونو صغير. اوه شيست، والشيست طاير كده ليه يا عم؟ مش عارف. ده ولا. يا دين امي، انا اول مرة اشوفه. تعالى يا معلم. ما بيعملش صوت ليه ان هو يصوت يا عمي؟
اوه ده بنوا. طب وربنا كويس جدا. كلنا ولا يا دين امي. اتخضيت يا عم، انت بتجري ورايا ليه يا عم؟ انا عملت لك ايه؟ ده اصل ده ولا ايه؟ ايه يا عم الخرا ده؟ وربنا انا جسمي اشعر. يا حبيبتي عايزين سراير. ايه ده ايه ده؟ استنى كده، ده ايه اللي منور هناك ده؟ في كلمة كده. الكوين دوت ماله ده؟ هتلاقيه مجلش ولا حاجة، مجتلش مش عارف صراحة. ولا ده في قاعدة هنا يا جدعان. يا عم انت عايز من دين امي ايه بقى انت ويلا يا ولاد يا جدعان مش بيتأثر من النور احيه. ده يعمل معايا واحد دلوقتي. لا بيتأثر الحمد لله، مش بيطلع صوت. ما دي المشكلة ان انا مش باخد بالي. يا عم غور بقى. طب بيجري كده ليه؟ بص يا عم غور بقى، غور يلا امشي يا حبيبي، يلا يا بابا هنرش ميه. ده هطل ده ولا ايه يا جدعان؟ ده هطل اقسم بالله. كلنا بص ماشيه بتظبط ازاي. سوف يتم. يلا بينا يا جدعان، هنعمل معاهم واحد زي كل مره. هما فين؟ ده انتوا يا دين امي، ده انتوا كتير جدا. تعال لو مات. استنى واحد بيطلع الملاعب، يلا بينا. ليه مش عارف انا السهوله دي اقسم بالله. ناخد يلا. طب انا جعان فشخ، انا محتاجه اكل. اني محتاجه اكل بسرعه. يلا بقى نروح نعمل معاهم واحد. بس يلا بينا، يلا بينا يا جدعان. خدنا المفتاح للقرب. يا دين امي، ده الغزاله هتيجي. بص تعالى معانا واحد. تعالى يا طفل يا نونو يا صغير. ده فينا شيست نايس يا ابن انت بضين. يلا بينا يابا على المخيم بتاعنا. قزنا طفلين ظبطنا الدنيا على الاخر. يا اسطى انا عملت لك ايه يا اسطى؟ بربنا انا قاعد ما عملت حاجه. مش عم بيجري ورايا انا ليه مش عارف. طب ايه يعني هنفضل ميتين كده مفيش اي حاجه؟ مفيش حد معانا اصلا يا عم. شغلنا طب هو ايه الموتة دي يا اسطى؟ بس كده يا جدعان، كده خلصنا فيديو النهارده. وطبعا يا جدعان احنا عشنا تقريبا 43 يوم دوت يعني، واول مره العب الماب دي، فدوت تجربه خرافيه يعني. وبصراحه الماب ديت فجره يعني، اديها يعني قول مثلا 8 من 10، عشان الاصوات اللي فيها المفروض يركزوا على الاصوات اكتر يحسنوا من الغزاله. طبعا يسا ما تنساش تدخل سيرفر الديسكورد بتاعي، هتلاقيه تحت في الديسكريبشن. واتمنى الفيديو يكون عجبكم، ويا رب تكونوا عملتوا لايك واشتركتوا في القناه. ويلا يا جدعان بيس اوت.